اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأمن والأمان، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا. اللهم من أرادنا وأراد إسلامنا وبلادنا وولاتنا وعلماءنا وأنفسنا بسوء، اللهم واكفناه بما شئت، اللهم واكفناه بما شئت. اللهم إنا نعوذ بك من شره وندرأ بك في نحره. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا